السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، واحوالكم وصحتكم اموركم هانيه ان شاء الله. اللي اول مرة كيشاهد الفيديو، مرحبا والف مرحبا. تابوناو وضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وشكرا لكاع المتتبعين اللي متابعيني، الله يحفظكم. اي وحده كتخلي ليا commentaire، بصمه، اللي كنعرف واللي ما تنعرفش، شكرا لكم بزاف بزاف. واليوم غنحضر معكم هاد الرفيسه بريستيج، يعني طريقه سهلة وكتجي زوينة بزاف وبنينه، اللي زينت على هذا الشكل هذا، وكنتمنى تدوزوا معايا لطريقه التحضير. صافي، هنايا عندي 2 كيلو ديال ال force. غادا نحتاج معلقه ديال الزيت عاديه، الملحه، وواحد المعلقة ديال معلقه صغيرة ديال السنيده كتعطينا الملحه. بسم الله، قياس ديال الملحه، صافي. وكنعجنو العجينة عادية ديال المسمن. غندير قياس واحد المعلقة ديال الزيت باش كيجينا المسمن رطب. صافي، وغادي نعجن بالماء دافي عادي. صافي، انا هنايا من بعد ما حيدت العجينه، هانتوما العجينة كتكون شوية خفيفة، ما تكونش قاصحة وما تكونش يعني جارية بزاف. هانتوما يعني تكون كنتحكموا فيها بحال العجينة ديال المسمن. صافي، انا غادي ندهنها بشوية تاع الزيت ونغطيوها ونخليوها ترتاح واحد شوية، وندوزو باش نشكلوها. صافي، هنايا من بعد ما كترتاح لينا العجينة غادي ندوزو باش نشكلو كويرات. كناخدو واحد البلاطو ولا اللي كان صينية ولا باش كنحطو فيها. صافي، هانتوما العجينة راه كتكون مرتاحة. صافي، وكنشكلو كويرات على هذا الشكل هذا. نتوما كديروا على حساب المقله اللي عندكم، واش صغيرة ولا كبيرة. هانتوما صافي، راه كنكورو غير بهاد الطريقة هادي، راه كيجي ساهل. هانتوما صافي، كله غادا ندير لهم نفس الكويرات. نتوما ديروا الطريقة اللي كتجيكم ساهله باش تكوروا. صافي، انا من بعد ما ساليت الكويرات غادا نغطيهم وغنخليوه حتى يرتاح، عاد ندوزو باش نطيبوه. صافي، انا درت المقله تسخن، ومن بعد ما كترتاح لينا يعني الكويرات كناخذوا الزيت وكنبداو دائما بهذوك الاولين اللي كيكونوا تمشاو. صافي، وكنبداو نمشيو في المسمن الكويرات ديالنا. نتوما قد ما خليناهم ارتاحوا مزيان راه كيجيونا ساهلين، كيتمشاو لينا دغيا. كنديروا الزيت، نديروا واحدة اخرى. كنبداو نمشيوها بحال الاخرى. صافي، غير كيبدا يشد فيهم الطياب وكنبداو نقلبوهم. هانتوما راه ما كيلصق من حتى شي حاجه، واخا كنديروا وحده فوق وحده. هانتوما كنديروا شوية تاع الزيت صافي. صافي هانتوما انا من بعد ما حيدت هادو داك الاولين، هانتوما راه كنبقى ندير وحده فوق وحده. هانتوما حتى حاجة ما كتلصق، كنبقى ندير وحده فوق وحده حتى كندير القياس اللي واحد 8 ولا 6. صافي هانتوما اللي طابت كنبداو نحيدوها. هانتوما راه كيجي واحد المسمن اللي مرق وزوين. صافي انا كنبغي المسمن يكون طيب، الا كان كيعجبكم يبقى شوية يعني خضر، انا راه كنبغي نطيبو مزيان باش ما يضرناش ملي ناكلو. هانتوما صافي هانتوما المسمن من بعد ما ساليت، هانتوما شوفوا كي كيجي. هانتوما راه كله كيجي بحال هكا خفيف، عجينه ناجحة. وانايا راه كنطيبو مزيان يعني باش ما يبقاش لينا المسمن خضر وناكلو يضرنا. صافي هانتوما غادي نلويو بهذا الشكل هذا. بغيتو غير تقطعوه عادي، قطعوه عادي. انا غادا نقطعوه بالموس ولا ديروا ليه المقص، الطريقة اللي تجيكم ساهله ديروها هانتوما. صافي كنجمعوا واحد 2 ولا 3. وكنبقاو غاديين بهاد الطريقة هادي حتى كنساليو. هانتوما كي كيجي، بغيتو تقطعوه عادي قطعوه عادي، بغيتو ديروا هاد التقطيعه هادي كنقول لها تقطيعه ديال المقص. هانتوما اللي تجيكم ساهله ديروها. صافي هانتوما المسمن من بعد ما ساليت في التقطاع، هانتوما كي كيجي راه كيجي رقيق وطيب مزيان. صافي انا هنايا عندي الدجاج، عندي هنايا 4 اللي غسلتهم مزيان، كنديروا لهم الملحة والخل ولا الحامض حتى هوايا، وكنفركوهم مزيان وكنغسلوهم مزيان وكنخليهم يتسقطروا مزيان. انا راه ليلة كاملة هما بايتين في الثلاجة، يعني راه ناشفين مزيان. عندي هنايا العدس اللي غسلته، غادا نحتاجو البصله. عندي هنايا 8 البصلات اللي كنقطعوهم على هذا الشكل هذا، يعني شرائح. عندي الحلبة اللي بايته مرطبه ليلة كاملة. عندي واحد الراس تاع الثومه بهذا الشكل هذا غنخليه. غنحتاجو البيض ديال السمان اللي غادا نسلقوه، معلقه صغيرة ديال السمن، 2 ضامات ديال الزعفران. بالنسبة للعطريه عندي هنايا 2 معالق كبار ديال المساخن ديال الرفيسه، هنايا معلقه ديال الخرقوم عرق وزدت عليه واحد شوية ديال الخرقوم العادي، معلقه كبيرة ديال الابزار، هنايا 2 معالق كبار ديال السكينجبير لان الدجاج دائما كيبغي سكينجبير كنقويوه. القياس تاع الملحة، غنحتاجو للزيت البلدية وشوية رومية. صافي انا هنايا جبت طنجره اللي غادا نطيب فيها، هي اللي غنشرمل فيها direct. بسم الله. غادا نضيفو هاد الكاس ديال اللي درنا فيه الزعفران، طرية. شوية تاع السمن. انا درت طنجره فوق البوطه، غادا نقليو الدجاج يعني في داك شوية تاع الماء غادا نديرو الدجاج يتشحر، دخل لينا فيه العطريه مزيان. صافي هنا كنبقاو ندورو الدجاج حتى كيتقلى لينا ويشرب لينا العطريه. صافي كناخذوا واحد الموس وكنتقبوا الفخيدات، ضروري من هاد المرحلة كنتقبوا الفخيدات. كنتقبوا الصدر واحد شوية بحال هكا يدخل فيه الطياب. صافي وكندوروا الدجاج على الصدر لان الصدر هو اللي كياخذ الطياب. صافي انا غادا نجيب الروي. صافي هنايا انا عندي دائما الماء طايب، الروي بالماء طايب. من الاحسن ترويو بالماء طايب. غادا نضيف الزيت البلدية. دائما كنكثروا الزيت البلدية على الرومية، بالنسبة للرفيسه كتبغي الزيت البلدية. وندير شوية رومية. وغادا نرمي واحد شوية تاع البصله، ما نرميش بزاف، شوية في الاول باش يطيب لينا الدجاج. عاد من بعد ندوزو نحيدو الدجاج ملي يطيب. صافي وانا هنايا الحلبة درتها غتسلق بوحدها، ما نديرهاش مع الطياب، والبيض السمان حتى هو درتو يتسلق بوحدو. صافي انا هنايا حيدت الدجاج من بعد ما طاب، هانتوما صافي غير كيطيب وكنحيدوه بشوية باش ما يتهرش لينا. وداك الكركوبه ديال الثومه راه درتها طابت، ها هي حيدتها باش ما تفرتتش ليا. صافي انا هنايا الحلبة ها هي درتها بوحدها، وغندير لها واحد شوية ديال المرقه ديال الرفيسه. هنايا العدس اللي غنزين به سلقته حتى هو بوحدو، صفيته درت فيه غير مليحة وشوية الزيت البلدية. صافي وملي كيطيب كنصفيوه، يعني ما نطيبوش بزاف. انا دابا غادا ندير ليه واحد شوية ديال المرقه. كناخذ واحد شوية تاع المرقه وكنديروها في العدس. هانتوما غير باش تولي فيه البنه ديال الرفيسه تا هوايا. الحلبة حتى هي غندير لها واحد شوية، لان الحلبة غنحطها بوحدها صافي. وبالنسبة للمريحه غندير فيها شوية ديال البصله. القياس اللي بغيتو، راه كاين اللي كيبغي البصله كثيرة، كاين اللي كيبغيها قليله. وغادا ندير شوية ديال العدس حتى هو. صافي وغادا نزيد شوية ديال الروا باش اللي قدني باش نسكلوه من بعد، وغادا نخليها طيب، يعني تطيب لينا البصله والعدس. عندي هنايا اللوز قياس واحد الرابعة اللي غادا نديرها تسلق وغادا نحمروها. انا هنايا خديت 5 البصلات اللي قطعتهم على هذا الشكل، وغنديروا بهم البصله معسله باش غادا نزوقوا الرفيسه. غادا نحتاجوا شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الخرقوم عرق، وعويد ديال القرفه، وغنحتاجوا للزيت. صافي انا غادا نديرها هنايا ونضيفوا عليها العطريه، شوية تاع الزيت، وغادا نحطوها فوق البوطه ونبقاو نحركوا فيها، يعني مرة نحركوا حتى كتدبل لينا وكتطيب. يعني راه ما كنديروا فيها لا ما لا والو، راه هي غتطلق الماء ديالها، ومن بعد عاد ندوزو نعسلوها. صافي هنايا ها هي البصله من بعد ما كطيب، ها نتوما راه ما كنديروا ليها لا ما لا والو، ولكن كنبقاو نحركوا فيها كل خطره نحركوها، وحنا ناقصين عليها البوطه باش ما كتحرق لينا ما والو، كطيب مزيان. غادا نضيف ليها معلقه ديال العسل، الا ما متوفرش عندكم العسل ديروا السنيده. وغادا نضيف ليها شوية تاع القرفه. صافي وغادا نخليوها تتعسل ونطفيو عليها البوطه. صافي هنايا الدجاج انا خديت شوية تاع الزبدة وغادا ندهنوه غير باش ياخذ لينا داك اللون الذهبي ملي نبغيو نحمروه. هاد المسمن ديال الرفيسه يعني ما نحتاجوش اننا نديرو ليه شي اضافات اخرى، لانه ديال الرفيسه كيكون عادي، يعني ناكلو فيه مذاق الرفيسه، ماشي نديرو ليه شي حاجة اخرى بحال الدجاج محمر ولا. صافي كندهنوه وغادي نديروه في الفران يتحمر واحد شوية. وبالنسبة للمسمن انا راه غادي ندخلو يسخن في الفران، راه كيجي زوين. جربوا هاد القضية هادي، راه كيجي زوين احسن من نديروه في الكسكاس يفور. صافي انا غادي ندخلو حتى هو الفران. صافي دابا كلشي وجد، غادي ندوزو باش نسكيو. صافي انا هنايا ضفت النص وغادي نسكي، عاد نضيف النص الاخر. صافي دابا غنسكي، صافي نحطو شوية عاد نسكيو باش تجينا كل شاربه البلول. صافي غادي نضيف النص الاخر. المسمن راه كنسخنوه في الفران، راه كيجي زوين حتى هو. غير جربوا الطريقة هذه راه غادا تعجبكم. صافي وعاد غادا ثاني نسقي مزيان باش كتجينا كل مسقيه. صافي من بعد ما كنسقيو مزيان عاد غندوزو نحطو الدجاج. صافي هانتوما نحطو الدجاج بهذا الشكل هذا. غير 3. هانتوما هنايا بالنسبة للعدس ها هو اللي كنديروه بوحدو، غادي نديروه هنايا بهذا الشكل هذا نزينو به. صافي هنايا البصله اللي معسله غادي نديرها غير فوق الدجاج، غير هنايا. صافي راه البصله راه ما كنقويوش، راه كنديرو غير شوية غير للتزيين. هانتوما وبالنسبة للتزيين راه درت هنايا التمر اللي عمرته باللوز، وهنايا عندنا البيض ديال السمان، شوية ديال اللوز اللي غادي نرشوه من الفوق. صافي بالنسبة للبيض ديال السمان غنديروه هنايا. نزينو به. وبالنسبة للتمر انا غادا نديرو هنا، تقدروا تزيدوا الشريحة، البرقوق، المشماش، يعني اللي موجود عندكم. انا درت اللي موجود عندي درتو، والتزيين كيبقى دائما اختياري وبداكشي اللي موجود عندنا. صافي هانتوما وهنايا غادي ندير اللوز غير من فوق التفايه. هانتوما صافي الحلبة انا ضفتها هنايا، اللي بغاها ياخذها لان ماشي كلشي كياكل الحلبة، من الاحسن نخليو الحلبة يعني نديروها بوحدها. هانتوما صافي كيبقى هذا هو الشكل النهائي ديال الرفيسه اللي حضرت معاكم، وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساوش ختكم بال like، الله يحفظكم، وال partage، ومرحبا بالناس اللي اول مرة غادي يشوف القناة ديالي، مرحبا والف مرحبا، وكنشكركم بزاف. الى فيديو قادم ان شاء الله.